السلام عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده هنعمل مع بعض اكله سريعه جدا. ممكن تبقى غدوه، عشاء، اي حاجه. هتعجبكم جدا بمقادير بسيطه. معانا هنا بيضايه عليها رشه فلفل اسمر ورشه ملح، وعندنا هنا كوبايه من الدقيق، كوبايه من اللبن، وكوبايه ميه. هنعمل مع بعض. هنبتدي بالمضرب، طبعا نضرب البيض. بسم الله. بعد كده ننزل بالدقيق طبعا واحده واحده. بسم الله اهو. بسم الله. ننزل طبعا بحبة لبن، او نحطه كله مرة واحدة مفيش مشكلة. بسم الله. كوباية الدقيق قدامها كوباية لبن. دي طبعا عجينة الكريب انتوا عارفينها، بس انا النهاردة مش هعملها لكم في الطاسة، انا هعملها صينية في الفرن. هتعجب جدا وسهلة. ننزل بقية الدقيق. بسم الله. اهو. طبعا في ناس بتحشيها، انا هحشيلكم النهاردة عامله لكم فراخ متعصبة كده جميلة جدا. نحط حبة مية طبعا، عشان انتوا عارفين عجينة الكريب لازم تكون ايه، خفيفة اهو. طبعا كوبايه الدقيق معاها كوبايه ميه. انا اسفه، انا قلت في الاول ان كوبايه اللبن معاها كوبايه ميه، لا طبعا هي كوبايه الدقيق قصادها كوبايه لبن اهو. طبعا هنصفيه في مصفى عشان معلش المضرب سر يا جماعه، ثانيه واحده. اقفلي ده. بصي بقى، انا اهو هصفيه لكم عشان طبعا بقى لازم يكون فيه اي تكتلات اهو. لازم تصفيه عشان يتفرد معانا بسهوله كمان في الصينيه اهو. هنصفي الكميه كلها طبعا، وبعد كده هنعمله في الزيت على طول في الطاسه تيفال طبعا عشان ما يلزقش مننا. ادي طبعا دلوقتي هسوي الكريب اهو. انا جبت الطاسه بتاعتي دهنتها زيت، وهنزل باول حبه طبعا اهو اهو. وابتدي ان انا افردهم طبعا كده بالطريقه اللي احنا كلنا عارفينها اهو. طريقه عاديه جدا اهو. اوزعه في البصوا في الصينيه كلها يا حبايبي. شايفين عاملين ازاي. اوطي عليه عشان يستوي بالراحه وما استعجلش عليه خالص اهو اهو. هو هيتفرد لوحده طبعا، شايفينه. طبعا دقيقه بالظبط او دقيقتين هتلاقوه على طول في ثانيه، يعني ما بياخدش حاجه ما شاء الله عليه يعني على طول. شايفين يا بنات، شايفين اللون اهو. اللون بتاعها بقت جميله جدا. هعمل معاكم كمان واحد اهو اهو. زي ما قلت لكم اوزعه كده بالراحه كده كده عشان طبعا ميبقاش تخين في الصينيه. طبعا ما شاء الله عليه اهو. شايفين اهو. طبعا انا صبيت كتير المره دي، يعني انتوا حاولوا بقى خففوه المره الجايه شويه، يعني عشان ميبقاش الورقه بتاعته مليانه قوي. بصراحه انا جبت كتير مني المره دي. بسم الله اهو. بس ما بياخدش حاجه على طول اهو اهو. سايب اهو اهو. طبعا في الحشو بتبقى جميله جدا، هوريها لكم كمان اهي اهي. سهله جدا في الشيء. شايفين جميله. خليها كمان شويه طبعا. اهي نقلبها مع بعض بالراحه خالص كده اهي اهي. برضو تاخد وش ونطلعها، متاخدش سوا خالص، جميله جدا. يا بنات انا عملته استوى اهو. بصوا هنحشي اول واحده مع بعض كده
اهي. بسم الله. هنلم الطرف ده كده مع ده كده ونطبق كده. بصوا بصوا اهي بقت مربعة كده. ونكون محضرين الصينية بتاعتنا اهي، ونحط كده بالمنظر ده. هنعمل كمان واحدة يا بنات مع بعض. بسم الله اهي. طبعا لو عايزه تعمليها لحمه مفرومه زي ما قلت لك تحشيها لحمه مفرومه، تحشيها كده براحتك اهو. شايفين اهو. اجيب الطبق بصوا، اضم دي كده اهي، ودي كمان كده اهي. شايفين اهي طبعا، واحطها هنا اهو. تمام. بعمل الكميه كلها بنفس النظام ده. بصوا بصوا اعملها برضو معاكم. بسم الله اهي. برضو الم كده ده على ده اهو يا بنات. شايفين انا عملت الكميه اللي معايا كلها يا بنات. بصوا بعد كده هجيب بقى الجبنه الرومي كده، الجبنه الموزاريلا انا اسفه. بصوا طبعا دي اللي بتعمل لها حلاوه. حطوا كده على الوش كده. طبعا لو عايز اديني وشها صلصه عادي. بصوا انا هو عملتها وشها كله جبنه موتزاريلا. طبعا هدخلها الفرن تحت الشوايه 10 دقايق بالظبط تحمر بس وطلعها. هدخلها الفرن وهرجع لكم. وده شكله يا بنات اهو الكريب بعد ما طلع طبعا من الفرن. طبعا جميل جدا ما شاء الله عليه. شايفين بصوا بسم الله. طبعا جميل جدا. هي كده كده متقسمه اصلا كل واحده واحده زي ما احنا عملناها مع بعض. بصوا بصوا شايفين الجبنه اهي. بس طبعا هو برد شويه على ما نقلته. بصوا بصوا اللون بتاعه عامل ازاي. طبعا من جوه شايفين دي جبنه، دي كلها جبنه شايفينها اهي. وهو طبعا الطعم ما قبلكوش حكايه اهو. جربوها جميله جدا. ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. بحبكم في الله.